في أعماق البحر الأحمر، اكتشف العلماء مصائد موت غامضة تشبه فخاخاً طبيعية. هذه المصائد ليست مجرد ظواهر غريبة، بل هي نظام بيئي متكامل تحتوي على أنواع نادرة من الكائنات البحرية التي تتغذى على ما يقع فيها. تخيلوا، بعض هذه الكائنات تتلألأ في الظلام وكأنها نجوم تحت الماء. العلماء يدرسون هذه الظواهر لفهم تأثيرها على التنوع البيولوجي. هل يمكن أن تكون هذه المصائد مفتاحاً لفهم التغيرات المناخية؟ كل اكتشاف جديد يفتح أمامنا أبواباً جديدة للمعرفة.